شاء الله معناها نعملوا réaction، خاصة بعد خروجنا من ال coupe قدام جمهورنا. ان شاء الله نفرحوهم ب 3 points مهمين يخليونا معناتها نعملوا خطوة كبيرة للبلاي اوف. ربي معنا، كما قلت لك مقابله باش تلعب على détails صغار. ان شاء الله نكونوا حاضرين كما يلزم، يد واحده، قليب، وان شاء الله ننتصروا غدوه ان شاء الله. حتى ذي بالعكس زاد شجعتنا باش نكونوا يد واحده، صفاقسيه معناتها الكل معناتها تلمدت مع بعضها، وان شاء الله معناها غدوه حين يكون جواب على ال terrain اول حاجه، وفما قضاء من بعد ياخذ مجرى.